اليوم بسوق الفضل جبتكم على اقدم واحد يبيع شكرلمه وكليچه. الله يساعدك ابو حسين، شلون الصحة؟ عمو بيش عندك الكليچه كيلو؟ كيلو ب5. والشكرلمه؟ شكرلمه كيلو ب6. 6000 دينار. زين هاي الكليچه شنو بيها يعني اطعمه؟ بيها لقم. اي. بيها تمر، بيها جوزين، زين، بيها سمسم، بيها خفيفي. شنو هو اخر شيء؟ خفيفي. خفيفي. خفيفي؟ إيه. شنو هاي حشوته الخفيفي؟ هذا خفيفي؟ اي هذا خفيفي. بدون حشوه يصير؟ اي بدون حشوه، مال شاي، حليب. مال عصرونيات، هو كله مال عصرونيات، بس هذا الخفيفي بدون حشوه. اي بدون. حج ايش قد صار لك مفتح انت؟ صار لي 70 سنة تقريبا. الله يحفظك، ايش قد عمرك انت حجي؟ عمري 85. هاي الكليچه كلها شغل ايد، الحج يشتغلها بيده. إيه. عنوانك وين بالضبط؟ فضل. اي سوق الفضل القديم. اي. اليوم ويانا الزعيم مصطفى الزعيم، غني عن التعريف. محمد البرنس حبيبي، ملك الاعلانات، وعنده مطعم جديد انفجاري كله على الفحم. حجي اللي يجوك من طرفنا لا تقصروا وياهم.